إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله الذي خلق الشمس والقمر والكواكب والنجوم. السماء بغير عمد ترونها من رفعها، بالكواكب من زينها، والجبال من نصبها، والأرض من سطحها وذللها وقال امشوا في مناكبها، الطبيب من أرداه وكان يرجى بإذن ربه شفاه، المريض وقد يئس منه من عافاه، الصحيح من بالمنايا رماه، البصير في الحفرة من أهواه، والأعمى في الزحام من يقود خطاه، الجنين في ظلمات ثلاث من يرعاه، الوليد من أبكاه، والثعبان من أحياه والسم يملأ فاه، الشهد من حلاه، اللبن من بين فرث ودم من صفاه، الهواء تحسه الأيدي ولا نراه من أخفاه، النبت في الصحراء من أرباه، البدر من أتمه وأسراه، والنخل من شق نواه، الجبل من أرساه، الليل من حاك دجاه، الصبح من أصفره وصاغ ضحاه، النوم من جعله وفاه، واليقظة من بعده حياة، العقل من منحه وأعطاه، النحل من هداه، والطير في جو السماء من أمسكه ورعاه، في أوكاره من غذاه ونماه، الظالم من يمهله، الجبار من يقصمه، المضطر من يجيبه، الملهوف من يغيثه، الضال من يهديه، الحيران من يرشده، العاري من يكسوه، والجائع من يشبعه، والكثير من يجبره، والفقير من يغنيه. أنت من خلقك فسواك فعدلك. إنه الله الذي لا إله إلا هو. وما قدر الله حق قدره، وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.